هذا البرنامج برعاية مخابر فينوس، منتوجات فيديرم للاعتناء ببشرتك كل يوم. مخابر فينوس، جمالك اليومي. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل. أنا فريد، درت spécialité صعيبة بزاف، pharmacie. قعدت 5 سنين chômage، ومن بعد décidé ت باش نحل la pharmacie ديالي. هاد المحل كان قهوة ومولاها ناس ملاح. قال لي نصبر عليك الشهور الاولانيين قيس ما ترفد روحك. على بالي ماشي سهلة، surtout في هاد الحومه اللي راني فيها. هذه هي la première pharmacie في ال quartier. قالوا لي الناس بلي العباد هنا واعرين بزاف، بصح واش ندير، لازم نخدم. عمي مصطفى هو اللي سلف لي باش قدرت نحل la pharmacie هذه. يبان واعر بصح حنين. هذا مازال ما قلناش بسم الله. واش راك دير هنا؟ طولت يا صاحبي، من الصباح انا نستنى فيك. اللي بغى يخدم التجارة لازم يبكر يا راجل، ماهيش سهلة. كيفاش دخلت؟ كيفاش دخلت؟ دخلت على الباب من؟ على بالي على الباب، كيفاه دخلت؟ شو اللي كيفاه؟ حليت الباب ودخلت normal. على بالي حليت الباب، باه دخلت. باه دخلت، حليت الباب بالمفتاح. المفتاح عندك ال double؟ عندي ايه. justement راني زعما جبت لك ال double، انا سنيتك برا، سنيتك كي طولت وليت حليت جيت نستناك. اخي هنا اللي يستناو. هنا يستناو. تحلي عنده ال double. يستناني برا، ما يدخليش للمحل ديالي. لا سنيتك برا يعني، انا والله سنيتك برا كي طولت وليت حليت وسنيتك هنا. واش فيها؟ بصح بكري كانت القهوة ديالك، دوكا هي ال pharmacie ديالي. وعلى بالي اخويا بلا ما تفكرني، زعما شوف الدنيا كيفاه هاك تعيط عليا. لا لا، حاشا حاشا. يا خويا انا جيت جبت لك المفتاح، ها هو كي double ها. يعطيك الصحه، بارك الله فيك. وضرب دوره شتي الدعوة هنا عجبتني، والله عجبتني، الله يبارك. ايه. الله يسلمك. باغي نسقسيك، سهلة واحد يعني يقدر يحل مثلا pharmacien كيما هذا؟ آه سهلة سهله، لازم تقرا برك، تقرا وتجيب الدبلوم فيها يعني سهله. سهله، ايه. واش لازم كل هكا باش لازم؟ لازم لك l'agrément. l'agrément صعيبه، لا و l'agrément هذا ما نقدرش نشريها بالدراهم. ما تقدرش ما تقدرش، خلاص déjà انت normalement الله يبارك كبرت خلاص، دوك فاتك ال train. صعيبة شوية هاي. القراية خليها للصغار. ايه، ما لو هذه ربي يلتا بالقهوة تاعو خلاص يا كان. خويا. المهم هو المفتاح اخويا. ايه، ربي يحفظك، روح زرب زرب القهوه، تعود كاش ما واحد عنده ال double. ايه والله غير صح، فكرتني، هي صح. على اخر بسلامه، صحيح. إيه. وما تنساش عود بكر صاحبي كالرجاله. قول لي، راح تحل H24 ولا تحل في النهار برك؟ ها؟ انا لا. فهمتك فهمتك، الواحد يبدا ويتكل على ربي ان شاء الله ومن بعد تبان. ايه، على خاطر على بالك la pharmacie هذه كبيرة بزاف، الله يبارك، شو قد ما تجي normalement هذه لازم لها ربع خدامه ولا خمسه، وحدك ما تقدرش. انت DRH ولا livreur؟ ما فهمتكش. راني نعاون فيك، déjà هاك خدمت شوية وجاك صفار. ال salopette تاعك اي ترفليتي على وجهي، على بيها ولا صفر. جبت شوية ليك، جبت شوية، جبت شوية تريقله دركا. كاين كرتونة ناقصه تاع les compléments alimentaires، روح جيبها لي حبيبي، روح. اه على بالي بها هذيك. استنى استنى دقيقة، روح دقيقة، سني لي هنايا هنا، ها. C'est bon؟ C'est bon. روح جيب لي كرتونة، روح. C'est très bon. يا ربي. سي محمد، les compléments alimentaires، سمعتني واش قلت لك؟ ايه، راني نستنى في الدراهم برك باش تسلكني باش نروح نجيب لك الباقي. دراهم تفاهمت مع مسيو جليل، قلت له بني نخلصك سمانه بسمانه. انا اليوم بديت الصرف ما عنديش في la caisse خويا العزيز، تما انت تروح تجيب لي les compléments alimentaires وتعاود تولي، ومسيو جليل على باله واش كاين، ما تكسرش راسك. وين جليل؟ المعلم ديالك. يا اسمه مراد، اش من جليل هذا؟ تاك ما على بالكش même pas مع من راك تتعامل. اعطيني دراهمي خويا، اعطيني دراهم. شوف جليل ولا مراد انا هادشي ما يهمنيش، l'essentiel انت وياه communication بيناتكم راهي ناقصه، روحوا ريقليوها وعاود ولي حبيبي. صح؟ ايه صح. والله trop chargée. شو ايه دوك نجيب لك كلش، ايه كلش نجيبو. اهلا عمي، صباح الخير، واش راك لاباس؟ فتحت فتحت، الله يبارك فيك ان شاء الله، ربي يحفظك. سيدو راه داخل بقوة، هذا beaucoup tickets على بالك، با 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 عمرها يا يطرح فيها العود. حتى انا منين راهم يجيبوا في الدراهم؟ كراسي هادو غاليين على بالك. مازالت لي شوية نسطالي السلعة وهذا ما كان. ولاد الحومه والفوني والفوني، ايه جابوا لي الفطور كاع. وهذا واش dépôt داز فيها dépôt وقيلا archi complet، بس هذا ما يقدرش يخدم فيها وحده، ندز له اسماعيل باش يخدموا معاه. الله يحفظك، تعيش كي تجي ان شاء الله وتفرح بالحالة راهي تشعل. même انا ن proposer له نقول له نخدم في الليل، حلها في الليل وحدي وخلاص. ها ايه والخدمة يا massacre دوكا massacre. با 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 يا خويا سمحوا لنا كي رانا عايشين. حفزت لي في وجهي دوكا، معليش عباك واش قصد دوكا الفيس شاف سما دوكا. انا راك تقول لي حب يقول نروح ندوش انايا. هذيك هي، روح تدوش روح. هيا روح امشي يا اخي، طاكسي يا اخي عمر روح امشي. اسمع ايه، الا ما عجبكش الحال راك في حومتي. يا يعطيك الصحة. اسمح لي عمي دوك نعاود لك، ها دوك نعاود لك، صحيت دوك نعاود لك. راني شفيت عليك بالك تقول لي يا ودي. شوف شوف مازال يهضر، شوف مازال يهضر بيديه. شوف شوف كنت احنا نضربو دوكا une fois pour toutes، راح لي على بالك شغل. شوف شوف مازال يهضر العقل. جيب لنا قهوة، جيب لنا. ايه تهضر مع السيد تقول له انا راني نشوف فيك، راني نشوف فيك. دير 3 secondes ما تحركش بزاف. كملت c'est bon؟ مازال ما نكملش. هو شوف إيه كمل كمل كمل. شوف او يقول للسيد محسوب باللي هذا انا نعرف ال joueur هذايا، انا كنت احنا نضربو هنايا شغل مازال ما استقهويتش، راك فاهم شغل. نعرف ال joueur هذا، انا نعرفه هذا شغل جاي زعما شغل مخلط النية بالهبال. بصح شوف روح جيب لنا قهوة. هذه ماشي قهوة، كانت قهوة دوكا ولات pharmacien. الله يبارك. الله يبارك. هاي سلمت، هاي pharmacien دوكا. c'est bon خلاص dommage. الله يبارك، عتبة مربوحه ان شاء الله. الله يسلمك. صح عبد الله شدوا فما شدوا، قول له استغفر الله يا ربي، استغفر الله استغفر الله. نقدرش نخدم هكذا، انا نستف الدواء ولا نستف العباد ولا نستف القهاوي، مانيش قادر، ولا نستف ال pharmacien. بالبركة عليك سي فريد. با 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 الديكور هذا خدمته وحدك، تاخذ رايي اخذك من la pharmacie ودورها décorateur. ابدا بالقهوة تاعنا جديدة. هلا خويا كش ما خصك؟ جبت لك قهوة. الله الله. اسمح لي خويا قهوة ما نشربهاش. تي حاضر ناظر بنواضر ياك؟ لا لا بالنعناع. بالنعناع، مليح النعناع. واش خصو النعناع؟ fort فليشه خفيف ريشه، كش ما تحتاج راني هنا. الحمد لله ما خصني والو، يعطيك الصحة. قهوة، tisane، نعناع، حتى دواء عرب، شيح، الجعده، زيت زيتون، هذو كامل زدناهم في المينيو. يعطيك الصحة. قلت بالك ما يوجعك راسك ولا يقلقك واحد ولا نبيع دواء على بالك. صح. مسيو جليل مرحبا بك، مرحبا بك، تفضل. سيدي قلنا لك اسمه مراد. مراد علاش لقيت روحك؟ يا اخي انا اللي قلت لك نجيب لك كلش. هاني جبت لك السلعة وجبت لك معاها مسيو مراد. خلاص دخلتها انت، روح تشوف حط السلعة وطير السناني قدام الطوموبيل. مرحبا بك مسيو جليل. مراد، مراد الجلالي. الله يبارك ما شاء الله. اللي ثقيلة عليك خفيفة علينا، ربي ما يخصك والو بربي ان شاء الله. تعيش. وشنو صبر عليا سمانه، ياك تفاهمنا مع الاول على ال paiement، سمانه نخلصك. يا ولدي سمانه، سمانتين، شهر، شهرين، رانا هنا ما يخصك والو. merci beaucoup monsieur مراد، تعيش. صحيت. الجلالي، مراد الجلالي. ربي يحفظك، خيار الناس. يعيشك. صحيح. اسمع. نعم. الشيء اللي يخصك هز التليفون وعيط لي. ربي يخليك، ربي يحفظك. رانا هنا. شكرا. صحيت. يا صح. سلامة. صحيت. مراد. سلامة. سلامة مسيو مراد. الجلالي. الجلالي. صحيت. سلامة. Pharmacien. قدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل. هذا البرنامج برعاية مخابر فينوس، منتوجات فيديرم للاعتناء ببشرتك كل يوم. مخابر فينوس، جمالك اليومي.